شنو كديروا؟ تاكلي فلفله؟ وروينه نايضه تما انت وباباك ها؟ روينه نايضه. لا لا، ما عندي ما يسالكم. تنتغداو. يلا بصحتكم. يعطيك الصحة. نتوما جيتو معطلين. انتي ماشي تغديتي معانا؟ ايوا شنو كديري؟ ايوا لالا بصحتك. ما عطيتيش شويه؟ ذوقي باباك مسكين. واللبن؟ يعجبنا تا هو. نقولوا راه عطاونا اللبن، الله يعطيهم الخير جيراننا. السلام عليكم متتبعين ديالي العزاز، كيف بقيتو؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ نبغيكم الحباب تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. نهار جديد وفيديو جديد مع احلى واغلى متابعين على قلبنا. واليوم اختكم سميرة اش كذا داك لبسه القميص، شحال هذه اختكم سميرة ما لبست هذا القميص، هذا جاي بحال شي جليليبه، بحال شي قميص خفيف. المهم هو كان جلابه، هذا خوتي العزاز كان جلابه بالفوقاني ديالو، هذا التحتاني وديك الفوقية من الفوق. وجيت انا ما عنديش مع دوك الدلادل وكان يديه كبار، وديت له واحد الخياط قادد لي الجديدات وردوا لي بحال شي قميص، المهم يصلح هكا الصخرة وكل شي. خوتي العزاز ولا لا يخطيكم اي حاجة كتشاركها معكم اختكم سميرة. شكرا لكم بزاف وتحية لكم كبيرة العزاز الغاليين، والله يخطيكم والله يكبر بكم. اليوم اختكم سميرة غادا لواحد البلايصه، وكيف ما كتقول لكم اي حاجة كتشاركها معكم نتمنى تقبلوا عليا، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم ونكون عند حسن الظن ديالكم العزاز الغاليين. وغتبقاو معنا فيديو ان شاء الله من الاول حتى للتالي، وما تمشيو فين، ودعيواتكم معنا العزاز، وربي يحفظكم ويخليكم لينا. راني ما قدرتش باش نوقف ونهضر مع خوتي، كيف ما كتعرفوا خوتي مع شوية عيانه، ما شكيت عليكم، شكي عليكم غير بالصحة والسلامة وطول العمر كنتمناو، والعواشر مبروكه تدخل عليكم بالصحة والسلامة والهلا يخطيكم. وغتبقاو مع الفيديو العزاز، وقبلوا عليا اختكم سميرة بقات كتدخل وتخرج زور. غتبقاو مع لي فيديو، لا يخطيكم الحباب. هذا واحد البلاصة، وكما شفتوا خوتي العزاز لبست الكسيوه نتاعي، ولكن داك النهار اللي مشيت وقيلا شي جمرات وانا كنلبسها لقيتها فيها شي طبيع وهذا، قلت لها حيدي من قدامي ما فيا ما نلبسك. ايوا لبست هذا وماشي بعيد غير هنايا خوتي العزاز، ما بعيداش في الدار، وغندير الغريسه نتاعي ان شاء الله كيما هي البادية. عارفه الناس البادية كيلبسوا ويديروا شي شال ولا يزار ولا اللي كان، المهم العادات والتقاليد والحلاوه خوتي العزاز. تقبل عليا الضيفه اللي غادا، اش قال داك الناس اللي غادا عندهم يقبلوا عليا خوتي العزاز. وراكم عارفين خصكم سميرة بسيطة وعلى قد الحال، ومن الصواب نديو الصواب، راكم عارفين العادات والتقاليد والمغاربة ديالنا كيفاش. لا يخطيكم علينا وغتبقاو مع الفيديو. حنا وجدنا هنا اللي قسم الله، ونمشي ندير شي حاجة عليا ونولي معكم. وتبارك الله على العزاز ديالنا، كي دايرة لاباس عليكم؟ كنتمناو تكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيدة، وفيديو جديد وعشية جديدة كما كنقولوا لكم. وتابعوا وتشوفوها فين غادا من الاول حتى التالي، وغتعرفوها فين غادي تمشي. الجو راه بارد لهذا النهار، والحمد لله والشكر لله اللي جات من عند الله، الحمد لله عليها. على وئام ما كتعرفوا صافي ضروري، خليها تخرج تلبس صندالتها، الا خرجت تلبس صندالتها صافي. ودابا الحباب ديالي ان شاء الله اش قال هذاك، انا غادا معكم القيطه بالقيطه ان شاء الله، وكلشي غنشاركو معكم. والله يخطيكم على اختكم سميرة والله يكبر بكم، وقبلوا عليا الله يجازيكم بالخير الحباب ديالي. خليكم معكم. سميرة راه غادا غير في وسط الحجر، باش هي ما لبست لا جلابه لا والو. ها انتم ها في وسط الحجر ما غيشوفني حد ما والو. عند جيران اخوتي ما بعيداش، غتبقاو معايا الحباب هنا يخطيكم. بامكاني نمشي تا للشانطي لهيه وندور وندور، ولكن قلت غنخت. يلا تبارك الله عليكم العزاز ديالنا، كما شفتوا معايا اختي سميرة اليوم جات عندي تحمد لي السلامة على منعم، الله يجيها الخير والرزق ويجعل ربي يوقف معاها، ايوا الله يجعل ربي يسهل عليهم. واليوم راه دخلوا عندي جواد الله هاد العشية وفرحوا الصراحة، فرحوا بيا وجاو لعندي وكبروا بيا، والله يجيهم الخير والرزق والله يوقف معاهم وتجمعوا العيالات نتاع الدوار. وهي مسكينه الصراحة الله، راه انسان شنو نقول لكم، راه ما كيجي عندك غير اللي تيبغيك. حطينا اللي كتب الله، وراكم عارفين الكاميرا ما يمكنلكمش تشعلوها قدام الناس، قال ما كيبانوش. دابا بغيت ندير مع هاد المقيطع مسكينه انا ومنعم باش تثبت لكم. لكم بالله جات عند اختها رجاء، وفي اي حاجة كتجي عندي، ولات جات عندي، اي حاجة كتوقع لي كتجي عندي. دابا منعم جات عندي، الله يكثر خيرها ويخلف عليها ويردوها لها ان شاء الله في ساعة الخير. ونخلي معكم السي منعم. وتبارك الله على المتتبعين ديال اختي سميرة، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ العواشر مبروكه وتعيدوا بالصحة والسلامة. وكما كتشوفوا اختي سميرة العزيزة الغالية، السمية ديال اختي العزيزة بعدا اول حاجة جات عندي مسكينه وكبرت بيا، الله يجعل ربي يكبر بها وردها لها ان شاء الله في فريحه ديال وليداتها. وتا ما ندوش اختي سميرة، والله ما ندوش اختي العزيزة، راه عزيزه عليا هي وخويا محمد، الله يرحم الوالدين، هي وخويا محمد ووليداتها. غير واحد الناس هما دراوش على قد الحال، وما كيجي عندك غير اللي كيبغيك، وما كيدق على الباب عليك ويفتح الباب عليك غير اللي كيبغيك. والله يرحم لها الوالدين، ازريني وكنفرح انا ملي كنشوف الناس كيجيو عندي وكيازروني، وباش انا كنسى شوية. انت درتي بلاصتك والله القصر، الله يرحم منعم راه داير بلاصتو من بكري، هذا داير بلاصتو الله يرحم ملي جا عند نعيمه هو داير بلاصتو، الحمد لله عمرنا ما سمعنا منه الكلمات العيب. هذاك ناس د القبيلة الحمد لله، هذاك اللي دخل عندهم كيولي واحد منهم. الله يرحم الوالدين، الله يخليك اختي سميرة، الله يجزيك الله الخير. جاينا محمد قال لي راه العيالات كيدخلوا داك الشيء، بلا ما نمشي سيري غير انت، الله يجزيك الخير. وما جاوبك الخير الحباب، وتبارك الله عليكم والله يخطيكم. وراه اختي زعما فرحت بينا، غير كانوا حباب الله ولا داعي زعما تنتما راه خيركم في داركم، ما يمكنناش نصوروا اي حاجة. يا اختي سميرة الخير كله اللهم عارفيني فيكم انت، راه هذاك الخير قبل علينا، اللهم لك الحمد. تبارك الله ما نشكر لكمش الخير الله، ونجيو عندهم غير في الخير. وتبارك الله عليكم الحباب، والى فيديو مقبل هنا غينتهي الفيديو. تبارك الله عليكم اخوتي العزاز، وخليو التعاليق زوينين وبارطاجيو هذا الفيديو. دابا اخوتي العزاز بقى غير داك شوية ديال المشاهدة، الله يرحم لكم الوالدين الا ما تبقاو تفرجوا من الفيديو حتى للتالي. الله يجازيهم بالخير، الله يرحم لكم الوالدين، الله يكبر بكم. خير الله. وتبارك الله على العزاز الغاليين، كيف بقيتو مزيانين؟ لاباس عليكم؟ وكما قلت لكم راني غادا عند اختي رجاء هاتم، ولكن تبارك الله ربي يخليك، ولكن لقينا تبارك الله الصالون عامر ما نقول لكمش، وناس ماشي ديال اليوتيوب اخوتي، لهذا كنحترموا الراي ديال كل واحد العزاز. والخير د الله، وفرحت بينا اختي رجاء والله الا لا تعذبت، اقسم بالله لا تعذبت ودارت واحد العشويه ما نقول لكمش العزاز. وعلى سلامه منعم والله الا على سلامته، وفرحنا معاه اقسم بالله. وعاوتاني اختي مريم عاوتاني اقسم بالله لا مريم الا فرحتها كانت بوحدها والله العظيم، وغتبقى كيبانوا شو صافي ان شاء الله يا ربي. ومرحبا بها في اي وقت، وراها ديالنا وحنا ديالها، والله يخليها ربي لينا، واللي جا عندنا كامل مرحبا به ويقبل عليا، وما كيجي عندك غير اللي تيبغيك. وهذه راه مرات الخويل، الله يخليك كاينه ويجعل ربي يسهل عليها ربي. انت شبعتي انت عاد وصلتي راني مشيت، شوفي راني مشيت في الظلام تاع الفطرة. اش قالك سقيتي البلاد العطشانه؟ لا وليداتي ماشي والله الا لاباس. السلام عليكم العزاز ديالي، وكيف بقيتو مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي صحة جيدة يا رب العالمين. وهذا هي العادة ديال الدور ديالنا، ضروري الا وقعت شي حاجة ضروري تيتجمعوا بعدا، تيعجبوك غير تيمشيو مجموعين. منين شفتهم واخا والله العلي العظيم عندي الضياف وسمحت في الضياف وقلت صافي انا ندخل معاهم مجموعين، وما راني كي قال هذا ما نكرهش نجي كل نهار، راكم عارفين الوليدات وهذا والله العلي العظيم. التماره ديالها التماره يا اختي الحبيبة والله العلي العظيم، وجات مع هاد العواشر، والله يخطيكم المرضيين، والله يجعل ربي يوقف معاكم ويخلي لكم ما عز عليكم، والحمد لله كلشي ديالنا. والاخت سميرة راها تسهل حتى هي كي قال هذا الدعم وتسهل من عندكم اللايكات وتسهل كل الخير والله العظيم الا دريويشه، والله يخطيكم المرضيين، والله يجعل ربي يوقف معاكم. امين والله العظيم الا عزاز وغاليين العزاز ديالي، وحبنا لكم حبنا لكم العزاز، راكم عزاز وغاليين، والعزة ديالكم راها في القلب. هادشي اللي كاين. والهلا خطيكم العزاز، وراه طاحت الخير والرزق ويردها لهم حتى انا في ساعة الخير. وجاتني قداش دخلوا عليا، حيت انا كما شفتوا عاد رحلت يعني للدار، يعني ماشي بزاف وهكاك، يعني باقا ما مشيت حتى عند واحد، وهكاك الناس مساكن حكوا عليا، الناس جاو عندي حتى انا نمشي عندهم غير في الخير، والله يجيهم الخير والرزق والهلا خطيهم. وهكا كان الفيديو ديالنا مع اختي سميرة، الله يكثر خيرها، هي جات عندي الله يجيها الخير والرزق وردها لها حتى انا ان شاء الله كلهم بحال خوتي والله. كنت والله مريم معاها وردوها ان شاء الله في الفرح ديال ولدها وديال بنتها ان شاء الله. ربي يخليك لاختك، الله يجازيكم بالخير. هكا القبيلة والله شي كيدخل على شي والله العظيم، الحمد لله والله الا هادشي اللي فينا زوين. وتبارك الله عليكم الحباب، والهلا يخطيكم والله يكبر بكم العزاز. عشية دازت زوينة ما شاء ما الله. تديش على الاضاءة حيت الظلام طاح، الله يسهل عليك. راه المغرب كتبان لي كترد لك حلا وليت تظلم، تنقولوا قناة الخلاص. لا راه بيضاء. رديني شوية بيضة زوينة، رديتيني كاع انا كنشوف. هادشي اللي عطى الله رقيه، راه قال له كيكون شنو في الشمس. قال له شنو عندك العطار؟ قال له حاشا وجهكم كلشي على ظهر الحمار. شنو قالت كنت في الشمس، انا راني بيضة وزوينة وهي كتشوف يقبلوا وليت علينا كحلة. كيف ما حنايا، راه الحال قابلين ظلام اخوتي علينا، العزاز، تبارك الله، والتليفون على قابلين قد علينا. الحال، والهلا يخطيكم والله يكبر بكم الحباب ديالنا، وبسلامه عليكم. الله يخليكم لينا. امين.